بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم الجديدة الربح من الإنترنت. إن شاء الله اليوم غادي نتكلموا على مجموعة من الأمور، وأول حاجة غادي نتكلموا عليها هي WCX. كنت درت واحد لا فيديو ديال WCX اللي هي واحد المنصة ديال تداول العملات الإلكترونية ال- الأقل تكلفة في العالم، يعني لو كوست. واليو باش تمشي للبيتريكس ولا تمشي للبولونيكس اللي فيهم اللي في على شاك ترانزاكسيون كدير ولا شاك كل معاملة كدير كتكون واحد المجموعة ديال الرسوم كتخلصها في كل معاملة كدير، ولا سواء سحب، سواء مضاربة في السوق ديال البيتريكس ولا البولونيكس كتاخد واحد العملة، ولا كتاخد واحد العمولة على المضاربات. لو برانسيب ديال دبليو سي اكس هو ان هاد المنصة، العملة اللي غتاخد ولا العمولة اللي غتاخد على التداول ولا على المضاربات غتكون قليلة جدا، ما يقارب 1% ولا ما كاملش 1%. ما عنديش نسبة بالضبط، ولكن لو برانسيب ديالهم هو هذا. الدوزيام برانسيب ديالهم، والناس اللي ما شافوش لا فيديو يرجعوا يشوفوا لا فيديو ديال دبليو سي اكس في القناه. الدوزيام برانسيب ديالهم ان الناس اللي عندهم هاد الاي سي او ديال دبليو سي اكس، ان الارباح، واحد القسم ديال الارباح ديال المنصه ديال التداول غتقسم على حسب الناس اللي عندهم هاد الاي سي او ديال دبليو سي اكس اللي غادي يبدا في اكتوبر، 1 اكتوبر 2017. اللي مهم بالنسبه لينا حنا هو ان هاد الايس الا تسجلتو دابا، الا تسجلتو غادي تاخدو 50 دبليو سي اكس، 50 دبليو سي اكس اللي غتاخدوها مجانا، كيف ما شفتوا مجانا 50 دبليو سي اكس. والتسجيل بسيط جدا، انك تدخل لو سيت، كتكتب الايميل ديالك والمود باس وكتسجل، وكتمشي للايميل ديالك تفيريفي الانسكريبسيون ديالك، اللي حاجه عاديه وكلشي كيعرفها. فاش كنت درت لا فيديو ديال دبليو سي اكس ما كانش لو لين ريفيرال اكتيفي. هذا لو لين ريفيرال كيف ما شرحت في القناه ما كانش اكتيفي اليوم، او لا دابا تاكتيف هذا لو لين. يعني عندكم الحق انكم ديروا اللي تسجل بلو لين ديالك، كتاخد لي دبليو سي اكس فابور. يعني الا تسجلوا خمسة عندك 250، الا تسجلوا 25250، اللي تسجل 100. المهم هذا هو الباغيم ديال الانسكريبسيون بلي ريفيرال. ومن هذا المنبر بالنسبه للناس اللي ما تسجلوش كندعيهم يتسجلوا باللين ديالي، ومن بعد يبارطاجيو اللين ديالهم باش يتسجلوا ناس اخرين معاهم ويستافدوا من هاد دبليو سي اكس اللي غتكون واحد، الا كان الموقع صادق وعلى حد القول ديالو، على حد البلانين ديالو والبرنامج ديالو اللي كاين في لو سيت. غتمشي تقرا غير الريد هنايا. نعاودو نرجعو نحلو في اون اوتر فونيتر الا بغا. اوكي، حلو. الا قريتي لي غروند لين ولا الخطوات ديالهم، ان البرنامج جد طموح جدا و بروفيسيونيل، هذا من جهه. ولكن اون سي جامي، علما ان الموقع روسي وانتم كتعرفوا ان الروس، شنو نقول، ما عرفتش بالنسبه للمصداقيه ديال الموقع ما يمكنش نحكم عليها من دابا. دو توت فاصون لو سيت اي انتريسون، يعني الموقع جد مهم. والله غادي تلقاو لو ليان ديال الريفيرال ديالي تحت في لا ديسكريبسيون. واللي ما تسجل، اللي مازال ما تسجلش في دبليو سي اكس وبغى يتسجل، غادي يلقى لو ليان ديالي ونتمنى يتسجل به. هذا هو الموضوع الاول ديال هاد الحلقه. الموضوع الثاني اللي بالنسبه لي مهم جدا، وبالنسبه لي هو البيت كونيكت. هذا البيت كونيكت اللي كنت شرحته من قبل، وكنت انا استثمرت فيه 100 دولار، والناس بزاف استثمروا فيه الالاف ديال الدولارات. ان البارح بالليل وقع لي كيقولوا وقع سوا لو سيت اخترق من الهاكرز، يعني تهاكا، ولا كان عنده واحد المشكل في الواليت ديالو، ولا كيصيفط الدوبل ديال
ديال السولد. الناس اللي عندهم البيتكوين كيقدروا يصيفطوا الدوبل ولا التريبل ديال الكونتيتي اللي عندهم. دو توت فاصون لو بري ديال البيتكونيكت كان وصل ل 150 دولار وهود ل 38 دولار. هذا دليل على ان كاين مشكل في لو سيت. يقدر يكون لو سيت اللي نشوفو في كوان ماركت كاب، يقدر يكون لو سيت فعلا تهاكا. كاينين ثلاثه الاحتمالات: اما افكتيفمون ولا عندهم الحق كان مشكل تقني في لو سيت، اما لو سيت تم الاختراق ديالو، ولا لو سيت راه نصب على الناس ونصب على عباد الله، ومنهم انا نصب عليا في 100 دولار. بالنسبه لو سيت دابا كيف ما شفتوا دابا لاموني رجعت ل 93 دولار، وغادي نوريكم لا كورب ديالها باش تعرفوا اش وقع بالضبط. فوالا هادي بحال هاد لي سيت كتكون واحد المجازفه. لو سيت خدام من 2016، دابا وقع فيه المشكل. بلاتي نديرو ديال وان داي كيف ما شفتوا هنايا لا كورب. هنا فين وقع المشكل، كان وصل ل 149 دولار. واحد بيتكونيكت وصل ل 149 دولار، هو هو 53، هو حتى 43، انا هو حتى 38 دولار. 38 دولار وعاود دابا طلع ل 110 وعاود هو ل 93، او غادي بين 93 87 93 غادي مستقر. قال لك في لو سيت في لانونس ديالهم الا جينا نشوفو في لانونس ديالهم هنا، قال لك راه كان مشكل، و نورمالمون ابخي 48 اور يعني من بعد 48 ساعه غادي يرجع. وما عرفتش انا نورمالمون واش غادي يرجع ولا ما غاديش يرجع. هذا من جهه بالنسبه للبيت كونيكت. وغادي نشوفوا الكوان ماركت كاب. نشوفوه باش نعرفوا كومون سا مارش، ولا نشوفوا الجديد ديال العملات الرقميه. الكوان ماركت كاب عندنا البيتكوين 4425 دولار، غادي في الطريق ديالو ل 5000 دولار. والناس كيقولوا من هنا لو موا بروشان ان شاء الله غيوصل ل 5000 دولار، لان تاكتيفات سيغويت واحد البروتوكول سيغويت 2 اللي تاكتيفا في البيتكوين. وكانوا الناس خافوا من ورا لاكتيفاسيون البيتكوين ولا لو بري ولا الثمن ديال البيتكوين يطيح. ابخي لاكتيفاسيون العكس، البيتكوين غادي اون مونتي، يعني غادي طالع في لو بري ديالو، في الثمن ديالو. وهذا الشيء كيبشر بالخير، على دليل على ان البيتكوين قوي جدا، وغادي ل 5000 دولار او اكثر من 5000 دولار عما قريب. بالنسبه للرايبل كيف ما شفتوا نقسم من 0.28 دولار ل 0.21 دولار. والعملتين ولا العملات اللي غادي نركز عليهم في الحلقات القادمه ان شاء الله هي العمله ديال الاوميزغو عنده واحد المستقبل كبير جدا، لان الشركه كانت ديجا وتبنات هذه العمله. شركه ذات فروع عالميه، عندها بزاف ديال الفروع في العالم، وتبنات هذه العمله. وهذه العمله ولاو الناس كيتعاملوا بها بزاف. اوميزغو كيف ما شفتوا البيتكوين 92 دولار، كان وصل ل 140 دولار، دابا 92 دولار. ما عرفناش المشكل ديال البيتكوين. الا رجع خدم غادي ندير لكم فيديو باش نقول لكم راه الموقع رجع خدم. الا الموقع نصب فعلا غادي ندير فيديو باش نقول لكم راه الموقع راه نصب وكانت تجربه ودازت. ستراتيس حتى هو عنده واحد لو بوا، ولا عنده واحد الوزن كبير في السوق ديال العملات الرقميه. ان شاء الله غادي يرتفع في الثمن ديالو. والليسك كان 2 دولار، دابا 4 دولار فاصلة 44، وغادي في ارتفاع كبير جدا. هادو هما العملات اللي بغيتكم تركزوا عليهم. وما تنساوش 10 اكس و60 اللي هي عمله ديالنا. اوكي، وانا مركز ثاني على واحد العمله اللي طالعه 45 دابا 51 دولار وغادا طالعه، وصلت في 5 في الكوان ماركت كاب. وغادا الا بقات غادا في هذا المنوال تقدر تفوت الرايفل.
وتكلاسا كاتريام جهة، بما ان هاد ثلاثة هما التوب بين البيتكوين والبيتكوين كاش. وشوفوا الفوليوم ديال البيتكوين كاش اللي بدا كيقرب البيتكوين، ساشون كو هاد البيتكوين كاش يلا عنده تقريبا 25 يوم في الحياة ديالو، ها هو قرب للبيتكوين. انا بالنسبة لي البيتكوين كاش عنده واحد المستقبل كبير جدا، اللي باغي لانفستيسمون ا لون تيرم يقدر فاش يتسنى شويه بين ما طاح لو بري ديال الكاش وياخذ واحد البيتكوين كاش ويخليها، راه سيغمون غادا توصل لهاد لو بري هذا وتقدر تفوتو. اون سي جامي، ما عرفناش اش غادي يوقع من هنا لقدام. فوالا تري بيان. بالنسبه للنيو راه 40 دولار، النيو استثمار جيد جيد جدا. كتشوفوا الفوليوم ديالو 2 مليار فاصلة 12 مليون و310 ألف دولار، هذا الماركت كاب ديالو. في حين ان لا كونتيتي ديال لا كونتيتي اون سيركيلاسيون يعني اللي متداوله هي 50 مليون. ولا جينا نشوف واحد المقاربه اللي شفتها انا في لي بري وفي الاثمنه، بين الاثمنه وبين الماركت كاب، كنشوف بان لا كونتيتي ديال الكوين ولا الكميه ديال الكوين المتداوله كتلعب واحد الدور كبير في الاثمنه. الا جيتو تشوفوا الاثمنه اللي عندهم لا كونتيتي صغيره هو اللي كيكون عندهم ثمن مرتفع. الا جينا نشوفوا البيتكوين والبيتكوين كاش 16 مليون اون سيركيلاسيون، بالنسبه للايثيريوم 94 مليون، بالنسبه للنيو 50 مليون، بالنسبه للداس 7 المليون. وهذا الشيء كيلعب واحد الدور كبير على لو بري. الا شوفوا العكس بحال مثلا ايوتا في هذا العدد اللي خيالي راه ما كيتزودش، ما كيزداد، ما فاتش دولار. الا شفنا النيم اللي عنده هذا العدد خيالي ما كيفوتش 0.28 دولار. وبالنسبه للرايبل حتى هو لا ميم شوز. الا شفنا ثاني المعلومات الاخرين كتلقى لا ميم شوز، اللي بزاف اللي عنده لا كونتيتي كبيره في السوق راه الثمن ديالو كيكون رخيص. وهذا الشيء اللي حاجه بديهيه في ليكونومي. الا كان عندنا لك الكميه كبيره ديال اي حاجه راه الثمن ديالها كيكون قليل. الا كانت كميه كبيره مثلا كميه قليله راه الثمن ديالها كيطلع. نعطيكم اكبر مثال اللي هو الذهب. الكميه ديالو قليله راه الثمن ديالو طالع بزاف. هذا من جهه. الناس كيقولوا بان الذهب ديال البيتكوين فات الذهب 4 مرات، ان البيتكوين هو الذهب الالكتروني، بان الايثيريوم هي الفضه الالكترونيه. هذا من جهه. تري بيان. نتمنى نكون توفقت في الشرح ديال هذا الفيديو، و تسجلوا بلو ليان ديالي في دبليو سي اكس. ان شاء الله غادي نشوفوا ليفوليوشن ديال هاد هاد الاي سي او. ان شاء الله نشوفوا واحد الاي سي او اللي غادي يعاود يتلونسا من جديد. نتمنى تبحثوا عليه، اللي سميتو بانكيرا. هذا واحد الاي سي او اللي من لي زاي سي او اللي ثاروا الاهتمام ديالي. وبالنسبه اللي ما كيعرفش شنو هو اي سي او، الاي سي او هو الاي سي او هو تقريبا مشروع عمله. قبل ما يولي عمله وقبل ما تولي في التراد كتكون اي سي او عاده باش كتولي عمله. وهذا هو تقريبا المشروع ديال البانكيرا. تقدروا تشوفوا لا فيديو ديالو تري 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 انتريسون. باغي نديروا بنك البنك العملات الرقميه، وتقدر يديروا دي كارت ديالهم اتسيتيرا. و سي تري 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 انتريسون. تقدروا تشوفوا في لي فيديو على بانكيرا. كون اتوندون ان شاء الله الا كان عندي الوقت راه نقدر نديروا فيديو سبيسيالمون ديال البانكيرا. نتمنى تكون هذه الحلقه استفدتوا منها، وكيشرفني نشوف التعليقات ديالكم. ولا كان بالامكان هاد لا فيديو تبارطاجيوها وباش تكبر لاشين ان شاء الله، ونقدر كل نهار نحط دي فيديو. تبارك الله عليكم، ومرحبا بكم في قناتكم من جديد، الربح من الانترنت. شكرا.